5-2. للحين ما فهمتكم شو السالفة بالضبط. مشاهدينا طبعا هذه الفقرة إن شاء الله أكيد تنورونها أنتم باتصالاتكم وأيضا بال SMS، بيكون معانا تقرير إن شاء الله بتشوفونه معكم.